سلام بنات، كنتمنى تكونوا بألف ألف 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 خير إن شاء الله. معكم صفاء، 26 سنة، متزوجة وعندي بنوتة qui s'appelle Inès. Et bientôt إن شاء الله جاينا un autre bébé. Jusqu'à maintenant مازال ما عرفنا le sexe ديالو، mais une fois نعرف le sexe ديالو je vais le partager avec vous, ne vous inquiétez pas. أنا من مدينة مكناس ومدينة الرباط. غادي تقولوا لي علاش كيفاش مدينة مكناس مدينة الرباط؟ تو سامبلومون غادي نقول لكم باسكو مدينة الرباط هي المدينة اللي كبرت فيها، هي المدينة اللي تزاديت فيها، هي المدينة اللي تم فيها المسار الدراسي ديالي. اي ابخي التخرج شاءت الاقدار وتزوجت وجيت استقريت مدينة مكناس. دونك الا بغيتو تقولوا جو سوي تري فيديل مخلصة للمدينتين كواك سوسوا الرباط او مكناس. اي ما غاديش نقصر من جهتي انني نبارطاجي معكم شحال من بلاصه كنعرف في مدينه الرباط، بحكم انني كما سبقت وذكرت كبرت فيها. دونك جو با ايزيتي انني نبارطاجي معكم شحال من بلاصه كنعرفها، بزاف الحوايج اللي يقدروا ينفعوكم فيها. وكذلك مدينه مكناس، رغم انني ماشي هذه مده طويله باش استقريت فيها، مي استطعت انني نتعرف على بزاف ديال البلايص فيها، بزاف الحويجات زوينين بزاف اللي قدروا ينفعوكم. الوغ بالنسبه للمسار الدراسي ديالي، من بعد اجتيازي لشهاده البكالوريا شعبة العلوم، الحلم ديالي كان انني نتجه في مجال الهندسه. دونك بفضل الله وبفضل الوالدين ديالي اللي شقاو معايا وعناو معايا بزاف حتى قدرت انني نحقق الحلم ديالي. دونك اوسي بحكم انني كبرت في عائله مثقفه، والمثال الاول ديالي كان هو الوالد ديالي اللي هو اطار وحاصل على شهاده الهندسه المعماريه. دونك كان هو المثال الاول ديالي. دونك بعد اجتياز شهاده البكالوريا اتجهت ديريكتومون للمدرسه العليا للمهندسين l'ISGA بمدينه الرباط. Donc j'ai fait comme filière l'ingénierie en informatique. Après 2 ans préparatoires, j'ai fait ma spécialité, donc le développement des logiciels web et mobile. Donc après 5 ans d'études, j'ai pris mon diplôme d'ingénieur et حاليا كنشتغل في المجال ديالي بطبيعة الحال. دونك البنات الى غيبت عليكم شي شويه juste عذروني غير مع ظروف العمل ديالي، quelques missions, quelques déplacements à l'improviste. Donc mais ne vous inquiétez pas, je vais pas me tarder عليكم بزاف. et ne vous inquiétez pas, je suis très très capable باش انني نعطي كل حاجه وقتها. كنتمنى نكون قربتكم من المسار الدراسي ديالي. Ça c'est d'une part. D'autre part بالنسبة للقناة أو المحتوى ديال القناة غادي تكون قناة شاملة إن شاء الله متنوعة. غادي نحاول نبارطاجي معكم مواضيع اجتماعية إنسانية اقتصادية une culture générale. ما غاديش نقصر أنني نبارطاجي معكم بزاف الحوايج في لو دومين ديالي. وسي غادي نبارطاجي معكم الأسفار ديالي مع العائلة ديالي، الخرجات ديالي. aussi غادي نبارطاجي معكم الرياضه مي با بور لو مومون ابري الولاده ان شاء الله. غادي نبارطاجي معكم كذلك الطبخ، علاش لا، حنا البنات عزيز علينا الطبخ بزاف، عزيز علينا لا كويزين. et aussi je vais partager avec vous quelques routines de ma vie اللي نقدر نفع بهم اي بنت مقبله على الزواج او امراه متزوجه ou des futures mamans. Même si moi aussi je suis une nouvelle maman, mais ما غاديش نقصر. je vais pas hésiter انني نبارطاجي معكم بزاف ديال الحوايج pour les bébés، بزاف د الحوايج pour les futures mamans. دونك كنتمنى انني نقدر نبارطاجي معكم بزاف ديال الحوايج اللي ينفعوكم واللي يفيدوكم. هاد الفيديو البنات سي جوست باش نعرفكم اكثر على صفاء، شكون هي صفاء، شنو كدير في حياتها، شنو لا سيتوياسيون بيرسونيل اي بروفيسيونيل ديالها ايتترا.
دونك كنتمنى البنات نكون جاوبتكم على الاسئله اللي كتروج في راسكم. اي بيان سور الا نسيت شي حاجه كنتمنى انكم تخليو لي الاسئله ديالكم في لي كومونتير. الا كانوا اسئله بيان سور ماشي خصوصيه غادي نجاوبكم عليها بطبيعه الحال. اي كنتمنى البنات نكون خفيفه على قلوبكم. كنتمنى كذلك انكم تستمتعوا وتستافدوا معايا على قناه صفاء فاميلي. اي انتظروا الفيديو ان شاء الله الجاي ديالي. à très bientôt. الوغ اليوم شادين الطريق ان شاء الله لمدينه الرباط نمشيو نشوفوا شويه الوالدين ابخي 3 موا دو كونفينمون. نمشيو ان شاء الله نشوفوا صلة الرحم مع العائله ونشوفوا والدينا شويه. اي فوالا دونك حنا اكشوالمون وصلنا للخميسات ستاسيون دو روكو ديال الخميسات. نتلاقاو في الرباط ان شاء الله. بنات كي دايرين بخير لاباس عليكم؟ الوغ كيما قلت لكم في اول الفيديو جينا للرباط باش نشوفوا نديروا شويه صله رحم مع والدينا ومع العائله. الوغ كيما قالوا دابا راني خارجه ندير شويه ديال شوبينغ ليا ولبنتي ايناس. اي فوالا خليكم معايا. بوغ لو مومون جيت للحريات الكيابي. اي فوالا و ابري اون بوج بلاصه واحده اخرى. هانتوما معنا. اي فوالا دونك كما كتشوفوا كيابي سوف كو هادشي الصف دايرين. ايوا اسبيرون دغيا وصلنا لو طور ديالنا. عندك ماما؟ اي فوالا هانتوما معنا. الوغ البنات انا غنخرج دابا من كيابي. الوغ مزحام بزاف باسكو دايرين لي برومو مي ما كتلقاش لي طاي كتلقاش اسي دي طاي سورتو بوغ لي بتي زانفون ما كاينينش لي طاي. اي فوالا دونك بيسكو هنا في الرباط كيشدو مع 8 مع 8 دونك جو بوج الاكدال اوركسترا و بارادايس. دونك فوالا هانتوما معانا. دونك خديت لإيناس قلت لها جوجي بيسات من كيابي. اي فوالا وصلنا للاوركسترا. البروبليم اللي كاين في اكدال فوق لو مومون هو ستاسيونمون باسكو كيسلخو. انا غنشتغل نلقاو شي ليسونس. دونك دابا لقيتونا كيما قالوا كنختاروا اللاله ايناس. انا اوركسترا فيها اسي دو شوا فريمون. 177 مزيان. هانتوما الوليدات هانتوما كنصوروا لكم. فوالا جات البنيتات. شوفوا من هادوك. اي فوالا شوف ليها هادوك حتى لو بلون لو روج كيجي زوين. خودي بس هاد ها هما دوطخ ستيل في هادو. دي روب باش كيعجبوني اوركسترا كيديروا دي روب لو بول لو جولي اي ان كولون اون كا او كان البرد في العشيه بحال مثلا خرجتيها في الصباح كان الجو مزيان ابري تحرك البرد في العشيه كتهز داك لو كولون كتلبسيه لها تحت الكسيوه ديالها. عرفتوا البنات فريمون واحد لو ستريس ملي كتخرج تغدا. ابان شفت الايناس شي لبسات من الاوركسترا ونسيت لا كارت
كلوب ديال الاوركسترا هذيك الطوموبيل جبتها. عرفتي فريمون فاش كنهز ابخي جي سيليكسيوني كيلكو انصومبل مي بون انتما معايا. اي فوالا عرفتي je vous conseille la carte club de l'orchestre. C'est vraiment des prix. الناس ديما كيكون عندها الزهر، كنخرج لراسي كنزف واخده لبنتي. ونشوف بنتي pour l'échange. Merci beaucoup. أشرف bonsoir. Merci beaucoup. Et voilà, enfin كبر بنيتي. Mais c'est joli quand même. Des branches aussi مصوبة. Oui. Un bon prix. باش قلت لكم لا كارت كلوب زوينه. هانتوما شوفوا هي فريمون اون ديفيرونس مزيانه. هانتوما لي بري اللي اون روج هما ديال لا كارت كلوب. فريمون كتلقى اون ديفيرونس كبيره. اي فوالا ماما خديتي لو تيكي ان كا هنايا صافي بارفي. اي فوالا شوفوا هنايا ماما هنا بوغ لي روب. هنا كيعجبوني هاد لي روب بوغ لي انيفرسير البنيتات. دايوغ مون ماري كيبغي الوليدات وكيبغي البنيتات بجوج، مي انا كنقول له فريمون جادور البنيتات باسكو البنيتات فيهم ما يدار. عندهم فريمون بزاف دي تروك، بزاف ديال لي تروك. السويك ها لي بونطو ها لي زاكسيسوار ها التسيوات. J'adore. Je veux dire bonne nuit. Allez les filles, gros bisous et prochaine vidéo Inch'Allah. كي دايرين بخير لاباس عليكم. الوغ اليوم غادي نبدا معكم الفلوق ديالي من هنايا من الطوموبيل ديريكتومون. دونك كيما قلت لكم البارح سي كو كيسدوا لي بوتيك في الرباط بكري على 8h. بيسكو ما كنقدرش انا نخرج الصباح، كتكون الشمس شويه سخونه. دونك كنخرج حتى لي زونفيرون ديال 5-6 ابان كنقدر ندخل المحل الاول المحل الثاني. دونك ما كيكفينيش الوقت. الوغ اليوم خرجت مع الربعه، خرجت بكري. الوغ دونك بيسكو البارح ما كملتش لو طور ديالي مزيان في اوركسترا، دونك غادي نزيد واحد دويره صغيره في اوركسترا. ابخي نخرج نشوف بارادي شنو فيها. اي هانتوما معايا. مهم نمشيو ستراديفاريس اوسي، نمشيو لالدو. مهم لي بوتيك كاملين اللي كنحماق عليهم واللي موافقه كناخذ منهم هكا حويجاتي قبل ما يعني من قبل، ماشي عاد زعما من قبل ما نتزوج ونمشي لمكناس. دونك هادو سي بارمي لي بوتيك بريفيري بور موا. لا كوتي رابور كاليتي بري، لا كاليتي د الحاجه ديال كما قالوا ديال الصح. دونك نهبطو دابايا
نمشيو فريمون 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 واحد الحرارة لا تستحمل. شعري مع لا غوساج شوفوا كي ولا. شوف اي فوالا انتما معنا. دايوغ اليوم بوحدي، ماما ما خرجتش معايا، دونك اليوم خرجت بوحدي، خليت ايناس مع ماما. اختي مشغولة شوية، عندها دي تروك عرفتها. اليوم ماشي يوم مود جلابة، قدرت نلبس عليا فريمون مع الحرارة. لا خرجت بكري خصني مود جلابة. اي فوالا دونك هانتوما معايا. الوغ البنات توجور اوركسترا. دونك بغيت نوريكم هاد لابارتي هادي فيها تو كونسيرن لي بيبي. داكوغ الوغ كل ما يخص لي بيبرون، لي ستيريليزاتور، لي تيغلي الكتريك، لي سوسيت، لي بروس باش كتغسل لي بيبرون ديالك، les shampoings pour les bébés, etc. Donc, pour moi, ce que j'utilise pour Inès, c'est l'ordinaire pour ça. L'ordinaire Inès, ou l'ordinaire c'est la gamme Avent, avec la tabaïa. Voilà. Donc, je vous conseille les biberons d'Iel Avent, c'est la tabaïa. أنا نورمالمون في إيناس كونتريت لو باك فيه 2 بيبرون كبار و 2 بيبرون صغار. كاين اوسي لي سوسيت ديال افنت. فوالا لو بري ديالهم نورمال 100 كارت كلوب سي 117 مي لو بري كلوب سي 90. Alors كاين aussi les bébé coups اللي كنحتاجو مع إيناس سورتو في السفر. دونك سورتو باش زوين، سورتو لا سافرتي هكا لوطيل ولا شي حاجه، خديره ديالك من كارفور جوست لو نيسيسير، كتقشرها كديرها تسلق او ميم طون كتطحن تمايا وديرها في لو بول ديال الوليد. انا فرانشمون اليوم جيت باش نشوف الإناث دابا مع الصيف، راكم عارفين الصفر ايتو. سي فريمون انتريسون. المهم تاخد لها لو بلا ديالها، خلاص الماكله في الدار راك عارف، ماشي بحال راكم عارفين ماشي بحال منين كتسافر كاينين هادو ايزوتيرميك، مثلا لا صوبتيها لها في لوطيل او لا هكا في الدار وخرجتي طحنتي لها صوبه ولا هذا كتبقى لها سخيخنه. فوالا دونك لو بري ديالهم سي 260. تو ديبون ديال si vous êtes abonné ou là avec orchestre. Vraiment c'est des trucs اللي كنستهنوا بهم، مي ملي كنوقفوا عليهم عاد كنعرفوا بقيمتهم. الوغ انا بور موا إيناس كنت في الاول ملي كنسافر بيان سور ديك الساعات كتشرب غير الحليب، دونك ان تيرمو اللي كيخلي ليا الماء سخون، اي فوالا لي بيبرون ديالها اي الحليب ديالها. دونك سا نيسيسيت با انك تاخذ لها ان بيبي كوك. باغ كونطخ دابا مستمتعه بدات ليا الماكله، دونك دابا تبارك الله طالع ليا في 9 موا. دونك جو فو كونساي لو بيبي كوك ديال افنت. Et voilà. En ce qui concerne le stérilisateur, عندي خديته في إيناس، دونك سي با لا بين باش ناخدو حتى لختها، وحيد كافيني بيان سور ديال لي بيبرون ديال لي سوسيت اي اوسي لو تيغلي الكتريك. ما واخداش ديال افنت، عندي في إيناس خديت ديال بيري.
داير شي المهم كنا خديناه ب 1250 فوالا مي فريمون سي افيكاس فوالا. دونك هادو بين الحوايج اللي بغيت نبارطاجيهم معاكم لي فريمون انتريسون بالنسبه للوليدات اللي بداو كياكلوا الماكله في الصيف افيك لو ديبلاسمون اي السفر راك عارف با فورسيمون تكون سافرتي لوطيل ولا هذا، تقدر تمشي غير عند ان مونبر دو لا فامي ولا هذا. المهم كتكون كتحس براسك فريمون عندك اي حاجه غادي تسهل عليك المأموريه مع اي حاجه غتسهل عليك المأموريه مع وليداتك. دونك داك لو بيبي كوك جو فو كونساي بيه. دايوغ كاينين بزاف ديال لي مارك، انا مجربه بيبي كوك ديال افنت، دونك سي بور سلا شكرتو ليكم. باغ كونطخ كاينين بزاف. بالنسبه للسخان ديال البيبغون في الليل جو ماكسكوز على بال ليا دابا فرانشمون ما واخداش باسكو عندي لو تيرمو اللي كنسخن ليها فيه الماء. دونك لو بروبليم اللي لقيت معاه راه هو الفوق. دونك لو بروبليم اللي لقيت معاه سي كو في الليل ملي كدير البيبغون ديالك تسخن سوا كيسخنها لك بزاف وكتضطر انك تنوض تعاود تبردها داكوغ. دونك نوضا فيك اللهم لو تيرمو كتحكم في لو دوغري ديال السخونيه. لو تيرمو بيان سور حتى هو كيفلت لك السخونيه فيه مي كوميم. المهم كيبقى كل واحد وفاش كيرتاح فوالا. الوغ بالنسبه لهاد لي زاكسيسوار ديال الوليدات، مشيطات، الترمومتر ديال الوغ بالنسبه للموش بيبي دونك باش كتخويلو النويف ديالو جو فو كونساي بلو سيل ماران. وهاد لو تويو هذا انا كيجيني شويه على حساب لا مامون لي مامون ما تجروش ليهم بزاف سورتو في الاول. انا بوغ موا اوليو ما تاخدو كل حاجه بوحدها، الترمومتر بوحدو 93 او 74 سا ديبون جو جونغل بين الناس اللي مابونيين واللي ما مابونيينش مع اوركسترا. دونك اوليو ما تاخد مشطاه من هنا، هادي من هنا، هادي من هنا، هادي من هنا. دونك جو فو كونساي تاخدو ديك لا بوط ديال افنت. انا شوي ان تران دو لا شيرشي، كنت خديتها في ايناس دايره نورمالمون دايره 500 درهم اي اون بروموسيون كنت خديتها انا 320 بحال هكا ولا 300 درهم. فريمون سي براتيك فين تحركتي كتهز ديك لابواط ديالك اي كتقام عليك موان شير ما تاخد كل حاجه بوحدها. فيها لي ترمومتر، فيها جوج مشيطات، فيها كومون دير، فيها جوج ديال مقيسات الظفار pour les bébés et l'autre qui est normal. فيها دو بروس اشوفو، فيها ترمومتر كما قلت لكم، فيها موشا بيبي ديال النويف، اي فيها مبرد، اي فيها الحكاكه ديال اللسان. alors là je vais vous dire vous faites attention للسين ديال لو بيبي باسكو كيكون كيشرب غير الحليب. كاين ان جونغ دي بيبي ميمكنش لكم تعرفوا لي الحليب كيبقى يتكون لهم اون كوش على اون كوش على اون كوش حتى كيدير لهم واحد الجليده بيضاء على لسانهم. دوكو كتوقع لهم اون انفيكسيون داكوغ. دونك هذيك لا بواط راه فيها حتى هذيك الجليده. دابا نوريها لكم من ندخل للدار. انا سي با البين باش ناخذها باسكو ديجا عندي مع ايناس. دونك سورتو كو فيها جوج حاجه. دونك فوالا. دونك هذيك هي كتكون سي فورم ديال صبية كدير فيه صبعك و لو بيبي بحال كيدير. المهم سي ان سيليكون، فيها بحال مشيطات بحال الشعيرات مشيطات ديال السيليكون. سي فريمون انتريسون حتى هي. كاين لي بيبي اللي ما كيوقع لهم والو، كاين لي بيبي اللي كيطرا لهم اون انفيكسيون في السنين ديالهم، كوش على كوش على كوش على كوش على كوش في السنين
كيكون كيبان لك اللسان ديال البيبي ديالك بحال البيض. دونك هذيك المشيطه سي انتريسونت بور نيتوايي اللسان ديال لو بيبي ديالك. فوالا دونك لا بواط كتشبه شويه لهادي غير لا فورم، مي لو كونتوني شنو فيها je suis en train de la chercher pour vous montrer. Sinon تنمشي للدار ونوريكم ديال بنتي ايناس. فوالا الوغ هادشي اللي تفكرت بوغ لو مومون بارطاجيه معاكم. سينون كاينه هاد الخده بوغ لاليتمون كتسهل عليك بزاف انك بالنسبه لاليتمون نورمال. فوالا فريمون الوغ ملي كتكون كترضع البيبي ديالك فريمون صا فاسيلي الرضاعه، حتى لو بيبي مكيحسش براسو مهزوز اشاك فوا، ما كيولفش لك الهزان فويي. دونك كيحس براسو بحال راه ناعس في لولي ديالو وكيرضع. فوالا دونك راه اي حاجه فريمون عندها دور كبير، ما تستهنوش بها. و فريمون انا بوغ موا بعدا ايناس هاد الحويجات هادو ما عبستش عليهم، شوز اللي عاونوني عليها اون ميم طون ولفات ليا عادات مزيانه، سيتي ما ولفات لياش اليدين اون ميم طون نعاس ولات ما تقبلش انها تنعس وانت هزها، ولا تبقى تطبطب عليها ولا تبقى تراري بها باش تنعس ليك. نو الا جاها النعاس بالعكس وانت كنتي هزها كتبقى تغوت زعما صيح حطني في لولي ديالي. اون فوا كتحطها في لولي ديالها صافي كتنعس. تو ديبون ديال هاد لي بتي تريك اللي كيكونوا في لو ديبي. دونك هاد لي بتي تريك هادو اللي كيكونوا في لو ديبي كلشي على شنو ولف لك لو بيبي ديالك، كلشي على شنو ولفتيه. ابري كتهنى ابري فريمون كتهنى ملي كدير لك داك العام، كتبدا تهنى، كتولي هي تولف لك عادات راسها اللي في الاول ولفتيهم عليها. فوالا الوغ هنا كاين لو بيبي فون. هاد لو بيبي فون انا نورمالمون خرجتها لبيتها، دونك بيانتو ان شاء الله ملي غادي نحطها في بيتها غادي ندير لها لو بيبي فون. سي انتريسون باش كتحط البنيه ولا الوليد في لا شامبر ديالو وكتكون مطمئن عليه. فوالا يانا بليزيور مارك، كاين بريمامون، كاين جان، كاين بيتش، كاين يانا بليزيور مارك، كاين بيبي موف، كاين بيبي بول، كاين افنت. انا ماشي كنشكر لا مارك افنت، حتى لي زوطر مارك يقدروا يكونوا احسن من افنت، مي انا جو سي با سي بون بديت كلشي افنت كملت كلشي افنت. ابين لو كومون ديراج لو تيرلي الكتريك هو اللي واخده بيري. فوالا هنايا كاينين لي بوسيت. دونك بالنسبه لي بوسيت انا بوسيت واخده مون بيبي، دونك كنوريها لكم ديال ايناس، هي هذيك لا غري الوسطانيه، مي انا خديتها لها كلها اون نوار. انا خديتها صغيره باسكو راكم عارفين من كتجي تسافر بلوفيدات صغار، راكم عارفين خاصك تهزلو لو بوكس ديالو اللي ينعس فيه، تهزلو لا بوسيت، تهزلو شحال غولاكس، تهزلو شحال من حاجه. دونك جو شيرش شي حاجه اللي روبوست en même temps ça prend pas d'espace. Voilà donc دابا خديت quelques trucs لإيناس. voilà donc غادي نمشي لاكيس باش نمشيو لداك بوتيك ونسمع معاه. Et voilà, maintenant on choisit une orchestre. Voilà. Et voilà donc d'abord entre l'aldo.
دونك maintenant ندخلو لالدو نشوفو شنو فيه. دونك alors les filles donc là جيت لالدو دونك نشوف شنو ندير et je retire. Donc ça passe avec les robes, ça passe avec les pantalons, ça passe avec tout. Donc comme je vous ai dit, Aldo عندهم la qualité وحتى les talons ما كتحسش بالطول بالعلو ديالو. Voilà. Il y en a plusieurs modèles. Voilà. بالنسبة لي ساندال كاين هادو مي سي بايتي سي بور لي سواري دونك بور موا سا مو با با. فوالا بالنسبة للصندال اللي خديت كاينه في هاد كامل في لو غري في لو نوار. لو نوار سي ان بو دان كتوسخ باغ كونطخ هاد الكامل هذا سي كوير. فوالا كاينين هاد المشايات بور لو كوتيديان. فوالا دونك نشوفو شي سويق لهاد السموديله اي نرجعو. فوالا دونك شفت هذيك لي صوندال. بالنسبه للساك ديالها فرانشمون ما جاونيش دي ساك اللي على بالي بوغ لو مومون. نشوف بلاصه اخرى. فوالا دونك celui-là 455. Donc voilà. D'accord, merci beaucoup. C'est le sou. Merci beaucoup. نعطيك الصحة. ماشي ماكس بليس. اي فوالا دونك خدينا السنيديلا. بالنسبة لي ساك يونا اسي مي ما جاوني كيشبهو شوية لي ستيل اللي عندي. هذا هذاك صح. فوالا دونك دابا نخرجو من الدو ونمشيو لبلايص اخرى عاوتاني. maintenant ندخلو Stradivarius. شوفو شنو عندهم. Alors concernant Stradivarius, il n'y a pas d'essayage, c'est interdit. Donc pour moi ما غاديش ناخد باسكو مع لا غروسيس لا تاي ديالي صافي با لا ميم. دونك tout simplement ما غاديش ناخد. et voilà. alors البنات لا صافي دونك سي بون كما قالوا اوبا بسم الله. alors البنات لا كما قالوا ساليت لو تور ديالي. اوف كم جو vous ai dit داك النهار. اي فوالا البنات دونك هنا ساليت لو تور ديالي ديال اليوم. دونك مشيت كيما شفتو مشيتو معايا الاوركسترا. زدت لبنتي كلكو تروك
je vous ai montré des trucs اللي ينفعوكم pour les bébés. Et bien sûr غادي نبارطاجي معكم هادشي كامل ملي نمشي للدار، حتى نمشي للمكناس، ماشي دابا، حتى نمشي للمكناس باش الا كنت مازال غنزيد شي حاجه. بيان سور مازال ناقصاني شحال من حاجه هانتوما معايا. اي غندير فيديو سبيسيال اللي غنوريكم فيه كاع الشي اللي خديت. الوغ دونك دابا مشيت للاوركسترا، ابري اوركسترا دخلت للبارفوا، اي ابري بارفوا مشيت لالدو. فرانشمون الدو جو فو كونساي بيهم. لا لي ساكاما كنقولها وكنعاودها، لا لي ساكاما ولا لي صوندال ولا لي شوسور ولا لي بابوش جو سي با كوا، فريمون ما تندموش عليهم، ما تندموش عليهم. فوالا دونك خديت اون صوندال مي ما لقيتش الساك اللي دايوغ كاين لا كولور، كاينه لا كولور اللي في لا كولور ديال الصوندال ديالي، مي اللي خديت مي لو ستيل ما جانيش على قامتي. هانتوما معايا دابا جبوش غنمشي للدار باسكو عييت. هي الدريبه ديال اليوم الأول من سيدنا رمضان. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة إن شاء الله وطول العمر، تكونوا فرحانين بوليداتكم بوالديكم، بتحقيق أحلامكم، بتحقيق إنجازاتكم. اي فوالا دونك والصحة والسلامة بيان سور. الصحيحة هي راس المال. إلا كانت عندك الصحيحة ديالك تقدر تخدم، تقدر تربي وليداتك، تقدر دير اللي بغيتي، وتقدر كما قالوا تحقق بها احلامك وانجازاتك اي انسي دو سويت. والله يشافي جميع مرضى المسلمين، والله يرحم جميع الاموات ديالنا كافه. كنتمنى لكم رمضان مبارك وسعود، يدخلوا ربي على الامه الاسلاميه كامله بالصحه والسلامه ان شاء الله. الوغ اليوم غادي يكون فيديو قصير، فيديو قصير ولكن فيه نصائح كبيره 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 كبيره. غادي تقولوا لي كيفاش فيديو قصير ونصائح كبيره؟ غادي نقول لكم المضمون ديال النصائح اللي كبير بزاف بزاف. الوغ جو بونس نجلس باش نهضروا ونتحدثوا على خاطرنا وحتى الافكار ما تمشي تبقى في رويس مقاده بشويه بشويه. يلا نجلسوا ديتا. الوغ البنات، نصيحتي لكم هي انكم vous devez profiter من سيدنا رمضان لو ماكسيموم بوسيبل. داكوغ؟ ما عرفتش واش لا فوا ديالي كتسمع ولا لا. يلا خصني ناخذ ان ميكرو كوم سا الا كنت ا ديستانس تسمعوني. ان توكا الوغ vous devez البنات profiter من سيدنا رمضان. ما تضيعوش لا جورني ديالكم في النعاس، حاولوا انكم تفيقوا بكري شويه. نصلي صلاتي، نقرا ما تيسر الله من القران. رمضان ماشي بالنعاس، رمضان ديال الصلاه والعباده. نقضي ما تيسر الله من الاشغال ديالي في البيت، كذلك خارج البيت بالنسبه للسيدات اللي خدامين. الوغ غادي نبارطاجي معكم في فيديوهات جايه، بحكم انني مع الخدمه ديالي ومع بنياتي غادي نبارطاجي العيالات اللي خدامين، غنبارطاجي معكم دي زاستيس اللي غادي يسهلوا عليكم لا جورني ديالكم في سيدنا رمضان، باش انكم تقدروا توفقوا بين العمل ديالكم وبين الاشغال المنزليه وليداتكم. غادي نبارطاجي معكم حويجات اللي تقدروا توجدوهم على اتساع وتحافظوا عليهم في المجمد، باش اللي تحتاجوهم تلقاوهم ديجا بريباري. فوالا الوغ دونك البنات، ما تضيعوش لا جورني ديالكم من النعاس. بروفيتي سيل فو بلي من لا جورني ديالكم الصيام او رمضان
ماشي ديال الناس. الصيام كيبغي انك تحرك، كيبغي انك تعمل مجهود. ربي سبحانه وتعالى ما بغاكش انك تصوم وتبقى ناعس مرتاح، نو، خاصك تصوم وتقوم بالاشغال ديالك اللي موالف كديرهم كوتيديانمون. داكوغ، هو امتحان باش ربي كيمتحن فيه القدره كما قالوا ديال الصبر ديالنا. دونك الانسان ما يبقاش غير متكي غير مجبد كما قالوا، غير كيتفرج غير هادي. الوغ نقوم نتحرك شويه، نفيق بكري، نقوم بالاشغال ديالي داخل البيت او خارج البيت، نقرا ما تيسر الله من القران، العباده والاستغفار وهكذا. الوغ اليوم من بعد هاد النصيحه هذه اللي كنصح بها البنات، لانني عارفه وحتى انا ما غاديش نقول ما كنتش كنديرها. بيان سور افون كنت كنديرها باش كنت في دارنا، لان كنت ماما الله يخليها لي كلشي كتوجدو كلشي، دونك فشيوشه. الوغ فشيوشه دونك كلشي كتوجدو، مسكينه هي كلشي كتهداكي. دونك انا لا جورني ديالي سيدنا رمضان في الاعوام الاخيره كان كيجي في الصيف، دونك كيكونوا شدينا لي فاكونس ديالنا. دونك لا جورني ديالي فاش كانت كدوز كنت كنقي لا جورني ديالي ناعسه، يعني كنفيق حتى لي زونفيرون ديال 3 2. فوايي كتصلي صلاتك العاديه، مي دي فوا كتجمع عليك المغرب مع هادي مع هادي مع هادي. دونك البنات الله يسمح لنا من حق الوالدين، منين كديري دويرتك وكتدخلي في المشاغل وفي الوليدات وفي شحال من حاجه، في مسؤوليه. دونك مسؤوليه كتكون عندك خارج البيت في العمل ديالك وداخل البيت مع الابناء والزوج ديالك. دونك الحمل كيتقال عليك وكيخصك تعدلي بين العمل ديالك في الزنقه وبين الدار، الابناء ديالك والزوج ديالك. دونك وكذلك الكفه الكبيره اللي غادي تعاونك على العمل ديالك خارج البيت والعمل ديالك داخل البيت، اللي هي الصلاه والعباده، اللي هي الكفه الكبيره. الصلاه والعباده والتقرب الى الله هو اللي كيخليك انك هو اللي كيخليك ان ربي يسهل عليك ويسر عليك كاع الامور ديالك وكاع الاشغال ديالك، قد ما كانت كبيره، قد ما كانت صعيبه، قد ما كان الحمل ديالها كبير، قد ما كنقول بسم الله وكنتوكل على الله. دي فوا كنفيق انا الصباح كنقول الخدمه برا وغادي نجي وغادي نبداها من الدار من هادي ميم سي تكون عندك لا دام اللي كتعاونك في الدار، الله يعطيهم صحيحتهم حتى هما والله يسمح لينا منهم. ضروري ما انك شي حويجات كتبغي ديرهم بيدك، شي حويجات بناتك كتبغي تعطيهم الوقت ديالهم، يعني يحسوا بك انتي، تعطيهم الحنان ديالك انتي. الوغ دونك كلشي كيسهل مع الصلاه ومع العباده ان شاء الله باذن الله. دونك البنات نورمالمون هادشي هذا كيخصو يكون بلا ما يكون ماشي حتى لرمضان، ولكن فرصه ان الانسان رمضان كيكون موتيفون. هو سيدنا رمضان كتكون فيه لا موتيفاسيون، سورتو في الدار كتكون منافسه، ماشي مهم نعطيوها نقولوا لها المنافسه، هي ماشي منافسه ولكن نقولوا المنافسه باش نديروا النفس. داكوغ، بحال مثلا المراه مع الزوج ديالها في الدار تشوف راجلها كيصلي تمشي تصلي، كيقرا الزوج ديالها القران، هي تهز القران، ملي تلقاو كيتقرا ما تيسر الله من القران. بالنسبه للابناء كذلك اللي يكونوا كبيرين وكيعرفوا يشوفوا الاب ديالهم الام ديالهم كيصليو هازين كتاب الله، دونك الابناء حتى هما كيحلوا عويناتهم على داكشي اللي شافوا عليه والديهم. فوالا دونك حتى الابناء ملي كيكونوا صغار واخا يكونوا مازال ما كيعرفوش يقراو، نخليوهم يحلوا عويناتهم
على الحويجات المزيانه. فوالا البنات، دونك كنتمنى البنات ديروا بالنصيحه ديالي. هي نصيحه اللي ما غتسمعوهاش مني، غتسمعوها مني، غتسمعوها من الاباء ديالكم، غادي تسمعوها من خوتكم، غتسمعوها من الازواج ديالكم، غتسمعوها من اقرب الناس ليكم اللي كيبغيوكم بزاف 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 بزاف، كيبغيو لكم الخير بزاف بزاف بزاف. الوغ الله يبعد عليكم البشر الخايب، الله يخلينا مع الناس المزيانين، ويخلينا ديما مزيانين، ويخلي قلوبنا مزيانين، ويخلينا ربي كنبغيو الخير للجميع، ويبغينا ربي نفرحوا للجميع. راه كيقولك كما قالوا يا فرحتي للغير كيعطيك ربي حتى انت الفرحه ديالك، كما قالوا كل واحد ابو لا نوبه. فرح شي واحد راه فرحتي له من قلبك، راه الفرحه ديالك جايه في الطريق حتى انت ان شاء الله. ما تحسبش ليها، راه كل حاجه كما قالوا ربي مقسمها من عنده. كاينين شي حويجات اللي كنقولوا في حياتنا راهم امبوسيبل نحققوهم، امبوسيبل نديروهم، مي باذن الله تعالى وبالعباده ديالنا وبالتقرب لسيدي ربي كنبداو ما نقولوش لا ما يمكنش، ما نقدرش، ما نستطيعش انني نوصل لهذا الشيء، ما نقدرش ندير هذا الشيء من هادي ولا هادي ولا هادي ولا هادي. مي عن يعني من التجربه ديالي ما نكذبش عليكم، انا كنهضر ما كنهضرش عن فراغ، مي كنهضر من التجربه ديالي. دونك من التجربه ديالي ومن التجربه ديال اقرب الناس ليا. دونك البنات ما نقولوش كاينه شي حاجه مستحيله، ما نقولوش كاينه شي حاجه اللي ما نقدرش نديرها. كيقولك سبب، كيقولك ربي سبب عبدي وانا نعينك. دونك دير مجهودك، دير ايمانك في الله قوي. راه ربي قادر. هو هاد الدنيا هذه كامله ما هي الا امتحان، ربي كيمتحن فينا. طاقه او لا القمه او لا مشات ليا العباره لو نيفو ديال الصبر ديالنا. الوغ راه اللي غيربح من هاد الدنيا هو اللي عنده القيمه او لو نيفو ديال الصبر ديالو كبير، فان بعد الصبر لشيء جميل. دونك البنات كاينين شي حويجات اللي كنقولوا في حياتنا ما يمكنش نديروهم، انا ما يمكنش، انا ما نقدرش، لا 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 سي با مون نيفو، ما نقدرش نوصل لهاد الحويجه، ما نقدرش ندير هاد الحويجه، الحاله الماديه ديالي ما كتسمحليش انني نوصل ندير هادي ولا نفعل هادي ولا نترك هادي. تقدروا البنات، تقدروا وتقدروا وتقدروا وتقدروا، اي جو فو غاسور، بشرط واحد هو انكم تقربوا من الله سبحانه وتعالى، تبعدوا من الانسان، او لا الا قدرتوا شي ما تنصحوا الانسان الخايب اللي في لونطوراج ديالكم، الا قدرتوا شي ما تنصحوه بنصيحه مزيانه انه يتقرب من الله ويبعد ويحيد عليه الصفات الخايبه. نجحتوا في هذه المهمه كان عندكم اجر، ما نجحتوش في هذه المهمه من الاحسن انكم تبعدوا على ذاك الانسان و كونسونطريفو على حياتكم، تقربوا من الله، ندعيو الله بالصباح وعشيه، ندعي ربي، ولكن او ميم طون ندير المجهود ديالي باش انني نوصل داك الحاجه اللي بغيت. راه حتى شي حاجه ما مستحيله، مي غتوصل ان شاء الله لكلشي اللي بغيتي، مي بالصبر. صبروا البنات وتقربوا من الله، وكثروا من الصلاه ومن العباده ديالكم، وسيروا في طريق وحده اللي هي طريق الله، وسيروا في طريق نيشان، ما تمشيوش لا هكا ولا هكا ولا هكا ولا هكا ولا هكا. راه كاينه طريق وحده الا بغيتي توصل لواحد الحاجه، وراه عوين واحد اللي يقدر يعاونك اللي هو الله سبحانه وتعالى. من بعد وكذلك كيتبعوا الرضا ديال الوالدين ورضا الزوج ديالك ورضا الابناء ديالك ورضا الناس اللي قرابين ليك بزاف بزاف وكيبغيوك بزاف بزاف. فوالا البنات، دونك ما تضيعوش لا جورني ديالكم في النعاسه البنات، داكوغ. وبهذه المناسبه هذه غادي نبارطاجي معكم ان غران كادو اللي جاني من الزوج ديالي، اللي هو نورمالمون كان ان اوتر كادو
اللي كان اللي صراحة الله اللي كنت فرحانة به، مي مالوغوزمون نظرا للجائحة ديال كوفيد ما قدرناش اننا ما هاد لا سوربريز هادي ما تحققتش لينا هاد العام. مي ان شاء الله كنتمنى ربي يرفع علينا هاد الجائحة وهاد الوباء، وان شاء الله بوركوا با لا سوربريز نخليوها العام المقبل ان شاء الله، الا حيانا سيدي ربي وطول لنا سيدي ربي في العمر نزورو ان شاء الله المقام. الوغ نحلو الكادو انصومبل. انا من الفوق بان ليا شفتو داكشي باش عرفت لو كونتوني شنو فيه، مي اكزاكتومون دي ديتاي ما عرفتش لانني عاد غادي نحلو معكم دابا. دونك فوالا من هذا المنبر الوغ من هنا كنقول للزوج ديالي كنقول له شكرا بزاف، واللي خدك عليا واللي خدك علينا انا والبنوتات ديالي لاله ايناس ولاله نسرين. كنقول لك اللي خدك علينا والله يخليك تاج فوق راسنا. فريمون تهلاو في الازواج ديالكم والازواج يتهلاو في الزوجات ديالهم. ديروا جو زويون لوليداتكم، خلقوا جو زوين، واخا ما يكونوش الوليدات خلقوا جو زوين ورائع بيناتكم لهاد. الوغ فوالا دونك نحلو الهديه انصامبل. دونك غادي نجيبو اون طابل، جو سي با واش باينه، وي باينه سي بون. اي فوالا. الوغ هي سي ان كادو اللي كان اون لين، سي ان كوفري دايوغ، سي ان كوفري اللي كومونداه مون ماري اون لين، صراحه ما كانش فراسي حتى جابولي. اي فوالا دونك غادي نحلوه انصامبل. دايوغ لا كوموند دارت من عند كويكلي، وي اكزاكتومون كويكلي. بسم الله. كنت خاطري ولكن فوق نعاودو نقولوها بسم الله. كنقولوها في الاول في الاخير في الوسط. اي فوالا. انا جيت فرحانه والله الا جيت فرحانه ما كذبتش عليكم. دونك نكويدو هذا. الوغ غادي نقرب لي رينغ لايت شويه. دونك الوغ لو كادو كان هو هذا. الوغ لو كوفري هو هذا. دونك لو كوفري كيجي على هذا الشكل. فريمون سي ان كوفري اللي رائع، عجبني بزاف بزاف بزاف. الوغ غادي نحلوها انصامبل بسم الله. نبداو بالقرآن بسم الله. الوغ هذا القرآن الكريم كما كتشوفوا رائع رائع رائع. بسم الله. فريمون نيزيتي با انكم ديروا للناس اللي كتبغيو ازواج ديالكم الزوجات ديالكم دي كادو موتيفون بحال هكا. والله زعما ما نكذبش عليكم انا فرحانه بزاف. كاين هنا تسابيح، انا كنحل كلشي كاع لي ديتاي. فوالا كما كتشوفوا regardez les détails. Et هذا هذه غنقولوا بينا exactement
القرآن هو ربيع قلوبنا. الوغ هادي غادي نحلوها حتى هي اونصومبل، ناخدو المقص. رائع جدا جدا جدا، والله رائع رائع رائع. regardez les détails. regardez les détails. c'est فيه لي زيستراس من هنا، ما عرفتش واش يبانوا لكم، مي رائع رائع جدا رائع. هنا مكتوبه اللهم اجعل القرآن ولا سويت في الجهه الاخرى ربيع قلوبنا. توتالوغ ما قريتهاش كامله، كنت مازال ما شفت لوطخ فاس. لي زيستراس فريمون لي ديتاي بزاف زوينين والله رائعين. دي ديتاي من هنا، بسم الله. فوالا كيجي القرآن عليها على هذا الشكل هذا. فوالا فوالا. il reste encore. Oh bismillah. Si la qualité de tissu رائعة. الصلاية ديالنا فوالا. دونك نحيد كاينه الصلاية ديالنا فوالا. لي تيسو ديالها هائل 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 هائل، رطب بزاف والله. انا فريمون فرحانه وجيت سعيده بهذا لو كادو. اي فوالا البنات، كانت هذه هي كان هذا هو الفيديو ديالي. دونك نيزيتي با البنات انكم ديروا النصائح ديالي اللي هما نصائح كما قلت لكم ما غاديش تكونوا سمعتوهم غير من عندي، غتكونوا سمعتوهم من الاباء ديالكم، من الابناء ديالكم، من الاخوان ديالكم. حبيبتي صباح الخير. اي مامي صباح الخير بنتي. الوغ كنتمنى انكم ديروا بالنصائح ديالي، وكنتمنى انكم ديروا بالنصيحه ديالي اولا بالنصائح ديالي. الصلاه ثم الصلاه ثم الصلاه ثم الصلاه. ما تقولوا حتى شي حاجه راه مستحيله، كل شيء قريب عند الله بالتقرب الى الله وبالتقرب لهذا القران الكريم. ما تخليوش وقتكم يمشيو غير في الدهاوي ديال الدنيا، راه هادشي اولا عد الدهاوي ديال الدنيا. بيان سور العمل ديالنا، الاشغال المنزليه ديالنا، مي ما تنساوش حتى هو غير نص ساعه المكانه من وقتكم للتقرب من الله والعباده والقراءه ديال ما تيسر الله من القران. الوغ عافاكم، ديروا لبعضياتكم دي كادو بحال هكا. خليو لي كادو الاخرين ديال عطيار دي جيست كوم سا. سيدنا رمضان كيبغي لا موتيفاسيون، الوغ موتيفيو بعضياتكم وفرحوا بعضياتكم بهذا الشيء هذا باش تاخذ انت او انتي الاجر، و اون ميم طون المستفيد من الكادو يدير لا موتيفاسيون ديالو ويدير النفس ديالو باش يتقرب شويه من الله. وكنشكركم بزاف وكنقول لكم رمضان مبارك سعيد مره اخرى، يدخل عليكم ربي بالصحيحه والسلامه ان شاء الله وطول العمر. اي ان غرو بيزو مني ليكم. لديت بزاف فيه الشوفان الرقيق، ماشي داك الشوفان الغليظ، الشوفان رقيق وكروكون، تقدروا تاكلوه غير هكا مع دانون، كتحسوا بلا كروستيونس ديالو في ياغورت. فيه الزبيب، فيه لو كونفليكس ديال الزرع، فيه اللوز افيلي. فريمون ان تري بون
délicieux, rien à dire. الوغ نبداو على بركه الله. هنا خدينا المشماش ديالنا وقطعناه دي بتي دي صغيورين مربعات، مشماش يابس بيان سور. غادي نزيدو عليه لي طاس ديالنا ديال جافي وي. دونك غادي نجيب اون بيتيت كويير وغادي نخدم. فوالا دونك بعد ما كبيت الجبن ديالنا ديال جيرفي، باسكو جيرفي لي طاس لي وريتكم ما محسوبش نورمالمون ان ياغورت، محسوب ان فروماج، باسكو ملي بحالو بحال بيرلي. دونك تقدروا تستعملوا جيرفي وتقدروا تستعملوا بيرلي. داكوغ فوالا هانتوما كيما كتشوفوا راه سي ان فروماج فري. و جوغي ايمي انكم تستعملوا هذا جيرفي كيجي جديد، فريمون كيجي جديد، باسكو دانون الاخر فيه شويه ديال الماء. باغ كونطخ هذا سي ان فروماج. فوالا دونك هنا بعد ما ضفنا المشماش ديالنا دي بتي دي وضفنا الياغورت ديالنا، دونك دابا غادي نزيدو اللوز. انا اللوز منين يكون عندي اللوز صغير كنلوحو هكاك، منين كيكون عندي اللوز كبير كنحاول نهرمشو شي شويه. اوكي فوالا. اوسي كناخذ الكركاع هادي، الكركاع اللي الا كان شي شويه كبيبر نحاولوا اننا ندقدقوه شي شويه. فوالا ما ندقدقوش بزاف، المهم جات لي تهرس لكم في يديكم. فوالا انا هنا دايره قيمه 2 بول. فوالا اي فوالا. من بعد الكركاع ديالنا غادي نزيدو الشوفان اللي كنحماق عليه انا، الشوفان ديال فيتال. تقدروا تستعملوا الشوفان اللي عندكم، غيزون دو بلوس هاد الشوفان تيكون بحال محمر. فوالا الا بان لكم الحبيبات ديالو صغيورين، ماشي داك الحبيبات اللي غلاط. فوالا كيكون فيه الزبيب، كيكون فيه اللوز افيلي. فوالا وغادي نخلطو كلشي. دونك انا غادي نخلط كلشي ونرجع لكم. اي فوالا البنات، من بعد ما خلطت العناصر كلها، الكركاع، المشماش، اللوز، الشوفان اللي عندي كما قلت لكم، الشوفان اللي كنستعمل د لا مارك فيتال، فيه الزبيب، فيه اللوز افيلي حتى هو، فيه كونفليكس ديال الزرع، رائع رائع جدا. دونك بعد ما خلطت العناصر غادي نديرهم في الكويسات ديالي اللي هما هادو. لا غادي نبعدو هادو شويه اللور. الوغ vous avez le choix انكم خلاص ديروهم في الكويسات اللي بغيتو. انا دي فوا كنستعمل لا سالاد في هاد لي بول، اي دي فوا كنستعمل هاد الكيسان كما قلت لكم. كل ساعه وشنو كترشق لي، دي فوا كنديرهم هنا ودي فوا كنديرهم في هاد الكويسات هادو. الوغ دابا اليوم غادي نديرهم في هاد لي بتي بول. الوغ اون كومونس لو مونتاج. دونك كنشدو هاد لو كونسونطري ديال لي فريز. نتوما كما كتشوفوا ما فيهش الماء، كيكون ثقيل بحال لا كلاص. فوايي. الوغ لو كونسونطري دي فريز سي كو دي فريز مطحونين بلا ما، مطحونين في الميكسور او لا مولينيت او اللي كان مع سنيده، وكديروه في الكونجيلاتور. صوف كو سنيده كيبغي سنيده بزاف لدرجه ملي كديروه في الكونجيلاتور ما كيجمدش. داكوغ انا دابا راه جبدته من الكونجيلاتور. فوالا دونك ما جامد ما حتى شي حاجه، يلاه جبدته دابا. فوالا دونك كناخذو داك لو كونسونطري كنديروه في القاع لتحت ديال الزليفه. فوالا كنديروه يكون عزيز. الوغ دي فوا كيعجبني ندير لي فريز و دي فوا كيعجبني ندير نسلي. دونك دابا غادي نديرو لي فريز و دي فوا كيعجبني ندير نسلي لتحت.
دونك غادي نديرو وحده بلا فريز ونديرو الاخرى بنسلي. سينو غنديروهم بجوج بلا فريز ونقدروا نديرو لو دريسينغ بنسلي من الفوق. فوالا دونك ناخدو لي فريز ديالنا encore في لو دوزيام بول. فوالا هنا من بعد ما درت لي فريز ديالي دونك دابا غادي ندير الخليط ديالنا اللي فيه المشماش ودانون، لوز، الكركاع، الشوفان اللي فيه الزبيب و ان بو دو كونفليكس. اي فوالا بعد ما ضفت الخليط ديالي فوق لو جو دايوغ لو كونسونطري دي فريز vous voyez كي كيجي regardez encore le bol كيجي فريمون لذيذ. ودابا غادي نديرو لا ديرنيير توش اللي هي نسلي كاراميليزي اللي جادور. فوالا et voilà encore. Voilà. Voilà. Et كنقدو نديرو ان بتي رابيل من الفوق ديال اللوز و لا ديكو نقدروا نديرو اللوز والكركاع ديالنا. وهذا كان هو الشكل النهائي ديال لا سالاد ديالنا وبصحه وراحه. فريمون لي سالاد اللي متكامله تسحروا بها، فيها لي سكري، فيها كاع الحاجه اللي تخليكم الحويجه اللي تخليكم كما قالوا او كور د لا جورني ما سخفانين ما حتى شي حاجه، او ميم طون ما تنعسوش متقلين، تنعسوا خفافين ظريفين. اي فوالا وبصحه وراحه.